أعلنت الهيئة العامة للطيران المدني في الإمارات اعتراض مقاتلات قطرية طائرة مدنية إماراتية ثانية خلال مرحلة نزولها إلى مطار البحرين الدولي. وأضافت الهيئة أن الطائرة التي اعترضت كانت في رحلة اعتيادية مجدولة ومعروفة المسار ومستوفية للموافقات والتصاريح اللازمة والمتعارف عليها دوليا. واعتبرت الهيئة هذه الواقعة بمثابة خرق خطير ومتجدد للاتفاقيات الدولية وسلامة حركة الطائرات المدنية. وكانت مقاتلات قطرية اعترضت في وقت سابق أيضا طائرات مدنية إماراتية كانت في طريقها إلى المنامة خلال رحلة اعتيادية في المسارات المعتادة.